السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم منتوجات رخيصة دايرين فيهم التخفيض البنات هنايا في المانيا. هانتوما محلات تجارية واعرين، وهاد les produits هادو يعني كديريهم original. هانتوما les shampoings على الانواع، 2 اورو، 3 اورو. بالنسبة للبلسم، هانتوما كتشوفوا البنات الانواع والاشكال زوينين متنوعين فيهم. هاد Gliss، هاد Gliss واعرة يا البنات، هادي بحال البوماده كديريها لشعرك وكيرطاب. هادو الزيوت، الزيت للشعر، هانتوما على الانواع والاشكال. هانتوما les masques للشعر. هذا يا البنات الكيراتين، هذا الكيراتين كنصح به كاملين الناس يديروا هذا الكيراتين، ما كيطيح لا شعر لا والو. هانتوما هذا كاين في هذا الشكل وكاين في هذا الشكل. انا ديت انا وحده، كتباع تقريبا غير ب5 اورو، 4.99 ولا 95. كاينه هادي، هاد الكبيرة هادي، وكاينه هاد الصغيرة هادي 250 مليلتر، وكاينه هاد الكبيرة هادي 500 مليلتر. وشامبوانات البنات، هاد السيوف هذا كنصح به جميع الناس يستعملوه. هاد السيوف هذا هو كيراتين البنات. كنعتذر، كنت كناكل، خصني نشرب الماء. هانتوما يا البنات فيه الاشكال والانواع. هانتوما السيوف كاين في الزرق، كاين في الموف، كاين في الكحل، كاين في الاحمر. انا ديت هذا اللي فيه ال rose. هانتوما كتشوفوا les shampoings، les masques، الدهاني. هذا البنات صباغه للشعر، هو شامبوان، صباغه هو شامبوان، كيتباع غير باورو. هانتوما دايرين تخفيضات بزاف، غير باورو. هانتوما هذه صباغه للشعر وهي شامبوان، يعني بلاصة ما ديري الصباغه وتبقاي تلصي في راسك، ديري غير داك شامبوان صافي كيبدل لك اللون. هانتوما Pantene، انواع ديال les shampoings على الاشكال البنات. هانتوما هاد السيوس زوين. هانتوما كاين في هاد ال rose، كاين في هاد الشيبي، كاين اللي بغات تزعر الشعر، فيهم تخفيضات البنات. وهاد المنتوجات اللي كنقول لكم original original، هاد المنتوجات كاملين. شوفوا هاد Gliss هذا واعرة البنات، فيهم تخفيضات كاملين، كيرطبوا الشعر. شتي هاد المنتوجات هادو كاملين كديريهم كيرطبوا الشعر، كيردوا لك الشعر يا سلام. هانتوما البنات شوفوها، انا غادي نخلي الفيديو. شوفوا البنات هاد la gamme هادي كاملة دايرين فيها التخفيض. هانتوما البنات les shampoings، الزيت، البلسام، démêleur، على الاشكال. ولا بغيتوها البنات بقى ندير لكم بحال هاد les vidéos باش بقاو تشوفوا الثمن ديال كل منتوج، الثمن الاصلي تشوفوها البنات. نبقى نعمل لكم بحال هاد الفيديوهات هذا، الا بغيتو كتبوها ليا في commentaire. هانتوما البنات شوف les shampoings، شوف شوف هادو الانواع ديال les shampoings. هذا ضد القشره، كاين اللي ضد الحكه، كاين اللي فيه الحساسية ديال الجلد. هذا ضد القشره، هذا الكحل هذا، وداك الصفيفر ديال الحساسيه، اللي عنده الحساسية يدير هذاك. ورخاص البنات، اورو، ما كيفوتش اورو فاصلة 45 هكا. هانتوما البنات، هانتوما les shampoings، démêleur، كلشي بالانواع. هانتوما يا البنات هادشي واعر، انا مجربه فيهم شي حاجة وشي حاجة مازال ما مجربه. وبالنسبة للاواني البنات غادي نوريكم الاسعار ديال كل حاجة هنايا في المانيا. Wasserkocher بزاف، mixeur هادي ديال البيض، هانتوما ترموسات دايرين فيهم تخفيض. نوريكم غير بشوية باش تشوفوا، ما غاديش نبقى نقول لكم كل حاجة والاسعار ديالها. المهم نتوما درت لكم الدويره في مولر، الحاجة وشوفوا الاسعار اللي تحت منها. مولر هنا في دابا مثلا هادي تحت منها 6 اورو. ها انتم هادشي رائع، الزلايف. ها انتم الكيسان 3 اورو، هادو ديري فيهم flan، ديري فيهم la glace. الطويسات هادو، هانتوما الطويسات على الاشكال. هانتوما البنات داكشي زوين. هانتوما انا درت معكم دويره خفيفه، ولا بغيتو بحال هاد الفيديوهات كتبوهم ليا في التعليق، وان شاء الله غادي نبقى ندير معكم بحال هاد الفيديوهات هذا، نبقى نمشي للمحلات ونصور لكم. وتابعوني البنات، واللي عجبو الفيديو يدير like واشتراك ويكتب commentaire. وان شاء الله اي حاجة بغيتو نصورها لكم فيديو نصورها لكم، انا راه الاشاره. هانتوما البنات ديال الصابون غير باورو، ديال الماكينة ديال الغسيل كلشي باورو. هانتوما دايرين فيهم تخفيضات غير باورو البنات، معطرات ديال الملابس. هانتوما كلشي باورو، معطر في ال rose، في ال vanille، في الزرق، في الخزامه. هانتوما البنات وانا مجربه هذا، راه عندي انا داك الابيض، عندي الزرق، مجرباهم، الرائحة ديالتهم واعرة زوينة. هانتوما هادو ب4 اورو، تيحيدو تيخليو الملابس بواحد الرائحة زوينة. هانتوما البنات هاد الكبسولات هادو، هانتوما البنات زوينة، ضربوا دوره معايا. هذا ما نعرف شنو كيديروا به، هذا الشجر زوين وكلشي رخيص ما غاليش، دايرين فيهم تخفيضات مع راس العام. وانا كاع ما كنعرفهمش بزاف. هانتوما شوف 2 اورو لتر كيديروا تخفيضات. هانتوما هاد اريال هذا كيدار في la machine ب4 اورو. هانتوما شوف داكشي رائع. انا جيت لهاد المحل هذا وشاركت معكم هاد les فيديوهات وهاد الشيء اللي فيهم التخفيض باش تعرفوا الثمن الاصلي ومنين داروا التخفيض. بعض المرات كيطيحوا 75%. هانتوما البنات شوفوا هادو ما دايرينش فيهم التخفيض، ولكن هادوك اللي وريتكم في الاول دايرين فيهم التخفيض. هذا داير فيه التخفيض زوين. هانتوما البنات هنا الاكل ديال الكلاب حشاكم والقطوط، هنا راه كيهتموا بالكلاب والقطوط، يعني الصديق ديالهم هو الكلب. كتلقى شي الماني ما كيمشيش مع الانسان، كيمشي غير مع الكلب، كيهتموا بهم والاكل ديالهم متنوع. هانتوما البنات هذا المحل كبير فيه كلشي، papier hygiénique، papier de toilette، فيه المكياج، فيه الماعن، فيه الروايح، فيه اي حاجة، فيه كلشي كلشي، اي حاجة بغيتيها كاينه في هذا المحل. ودايرين تخفيضات بزاف، تخفيضات زوينين البنات. هانتوما غير كنوريكم بالسريع باش تشوفوا درت لكم نظره عامة غير باش تشوفوا صافي. والحاجة اللي بغيتو نصورها لكم انا مستعدة البنات نصورها لكم ونوريها لكم الثمن ديالها الاصلي. هاد الشموع مع راس العام كيشريو الشموع بزاف البنات. هانتوما وهادو كيعطيو فيهم واحد الرائحة زوينة ديال الخزامه، ديال الحامض، ديال الليمون، وحتى هادو معطرات البنات زوينين، هادو انا مجرباهم، هادو معطرات واعرين، هادو كذلك. هانتوما وراه فيهم التخفيضات، فيهم كلشي. هادو يا البنات هادو واعرين، هادو انا عندي هادي انا كنديرها كاع الحوايج، مبقيتش كندير الريحة ديال برا، كندير هادي. زوينين البنات. انتم الا عجبكم الفيديو ديروا like واشتراك، ومرحبا بكم في القناة.